السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيتكم فيديو جديد، طريقة تنظيف غسالة براند السيلكس. اول حاجة نتأكد من البريزة تاعي راهي نحيتها، ونفتح الدرج تاعي، نفتحو. عندي انايا خل هذا تاع الكحول 6 درجات. وانتي اي خلي عندك في الدار، بصح لازم تكون فيه الكحول 6 درجات. هذا. وعندي كربونات عادي نورمال. عندي ازيز تاع معن، وفرشاة سوبل، راح ندير ازيز تاع الماعن. انا راح ندير هذه الخلطة، ازيز تاع الماعن مع الخل تاع الكحول. نفرغ لها شوية، ما نكثرش بزاف. نفرغ لها. وهنايا ندير ذاك الخل هنايا، ولا هنا راح في الدرج هذا ندير الكربونات. مام هذا الدرج اللي نديرو فيه ايزيز تاع الملابس، نفرغ له الكربونات. وهذه البلاصه تيجور ما توجيهاش، باسكو انا الغساله تاعي النوعيه هذه يتوش، باسكو اذا تشتيها بالماء رايحه تخسر لك. وهنايا ندير هذيك الكربونات والخل الكحول، نخليهم هكذا، نبقى نحك فيه. خليها انايا نخليه واحد 5 دقائق ولا. تبقاي تحكي فيه بالفرشاة سوبل. هنايا دخلي الفرشاة تعود نوعية مليحة كما راني نوريلكم فيها. تبقاي بذيك الفرشاة، وانا رايحة ندخلها حتى لداخل في ذاك اللي راكم تشوفوا فيه، راني نحك فيه. تحكيها مليح، تخلصي من ديك الريحة قاعدين اللي تكون في الغسالة تاعك، باسكو هذه الخطوة مهمة في الغسالة. اذا ما عقمتيهاش راح الغسالة كامل راح تخسر لك. تبقاي تحكي فيه. هنايا الفرشاة تاعي دخلتها كامل كيما في الدرج داك. وهنايا جبت الدرج تاعي، درت له هذاك الكربونات والسائل. هنايا نغسل فيه بالفرشاة. انا الفرشاة راح منحبش الدرج تاعي نفصلو. انا نحب نحلو هذيك برك اللي ندير فيها المعطر تاع الملابس فقط، باسكو اذا كان كل خطره تقلعيه راح يخسر لك. هنايا بعد ما نحيت له هذيك، وهنايا راني جيت نشلل فيه بالماء، نشليه مليح. شوفي الاماكن اللي ما تقدريش تلحقي ليهم، وهنايا جيت هذاك تاع اللي هنايا نشلو مليح بهذا الشكل. هنايا بعد ما شللت وعقمت ومسحته، مسحت الدرج بلاصه تاعو، تمسحيه مليح مليح. هنايا نجي نركب الدرج تاعي. وهنايا جيت هذا اللي فيفتر والله ما على باليش كي يسموه. هنايا جيت نحلو، هتخرجي منه واحد الماء ولا صرف ولا هكذا كما يقولوا الملابس اللي تتراكم، راح تخرج لك قاعدين منها. لا نخرج لي منه قل ما برك، ما فيه والو. مام هو نعقمه ونغسلو بالفرشاة اللي غسلت بها هذيك. هنا راني ندير له في
في الإزيز تاع الماعن مع الخل الكحول، ونبقى نحك فيه ساير داير على الجناب تاعو، وندخلي الفرشاة الكامل لداخل كيما انا درك راح ندخلها كامل لداخل حتى نتوشي ديك ما على باليش كي يسموها الرياشة تاعو والله ما على باليش، حتى يقصلي فيه. انا ديك الفرشاة سوب الحنينه ماشي حتخدش لي قاعدتين الدرج تاعي، وهنايا جيت هذاك الفيفتر نغسل فيه، المهم هو نغسلو بالفرشاة، نحلو قاعدتين هذاك الكاوكيل والريحه، نبقى نغسل فيه نورمال. هذو الاماكن اللي ما تقدريش تلحقي ليهم هذو رايحه الفرشاة رايحه تلحق ليهم تغسلهم. انا من الاحسن ننصحك غسليه بالفرشاة تكون سوبل. وهنايا بعد ما هذيك انا جيت نشلل فيه عادي بالماء، ما تخافيش منه، دخليلو الماء حتى لداخل كيما انا استعملت هذا الماء عادي تاع تيون، ولا نتيا عادي تقدري تستعملي اي حاجه توصل له عادي. وهنايا جيت نركب له، وهنايا الجوا تاعو هذا اللي راح تيجور اللي تبقى فيه الريحه. وهنايا راح نوريكم كيف راح تنقوه. انا جبت هذه بونجا عادي نورمال، ما نحبش نغسلو بالفرشاة ولا باسكو الفرشاة راح تخدشو حتى تعود نوعية تاع سوبل، بصح انا نحب نغسلو بالبونجا عادي. نبقى نحك فيه ساير داير. وهنايا جبت الكربونات هذه اللي وريتها لكم نفرقها هنايا فرقها. نسكر الباب تاعي، والدرج تاعي انا راح ندير فيه خل هذاك تاع الكحول. انا كيما انايا قلت ندير نص كاس، وانتوما اذا كانت الغسالة تاعكم فيها ريحة بزاف ديروا كاس. كيما انا الغسالة تاعي معقمتها ما عندهاش بزاف. وهنايا حريق لها نديرها على 25 ولا نورمال ما يكون عادي ماهوش سخون. وهنا تأكدي تيجور مسحين من الماء، ما تخليش الماء باسكو اذا خليتي الماء فيها واحد ديريها بلاك تولي تريسيتي. والله انا تيجور نشفها ومن بعد ندير البريزه. وتيجور ننصحكم كي تكملي قاعدتي نعطيها مسحه بهذا، هذا اللي يمسحوا به كاروات صحي يعطيها لمعان وراح تولي والبلايص تاع لي توش جامي توشيهم به. انا نمسح هكا من فوق وعلى الجناب، تبقاي تمسحي فيها. نمسحها مليح. وهنايا جيت نركب في البريزه تاعي، جايه في بلاصه ضيقه شويه تخبرني. راني نركب في البريزه ورايحه نديرها على 25 كما قلت لكم. وهنايا بعد ما ركبت البريزه تاعي رايحه انا نديرها قلت لكم على 25 ونفتح لها الماء. اول حاجه تاكدي بلي راكي فاتحه الماء، وتخلي داك الخل الكحول مع الكربونات راح ينحولها كاع ديك الريحه. وهنايا بعد ما شعلت الغساله تاعي راكم تشوفوا في الكربونات والخل تخليها رايحه ترجع جديده. ايه
وتأكدي من الغسالة بلي راكي دايرتها، باسكو إذا ديريها عقالها 25 دقيقة رايحة تعقمها نورمال. وهنايا قعد لي شوية ما جيت نشف فيه هكذا، جيت نشف فيه. انا جامي تنسوا الغسالة كي تكون شاعلة، باسكو تريسيتي تكون فيها. انا درت لها طابلة تاع حطب عادي. وبعد ما هي بدات تدور الغسالة تاعي، راكم تشوفوا الكربونات والماء، وهنايا يدور راح تطلع قاع يعطينا ديك الريحة اللي منها. وهنايا بعد ما كملت 25، هنايا جيت نمسح لها في الجوا هذا من ماء، تنشفيه مليح مليح، باسكو اذا كان خليتي فيه الماء والله راح يدير لك الريحة. نشفيه مليح ساير داير. وهنايا نزيد نشفها، نعطيها مسحة خفيفة، ورايحة على الجناب كامل. جامي توشي هذه البلاصة جامي، باسكو وهنايا راح نعطيها لمسة خفيفة، رشة خفيفة بهذا الكعب. رايحة تمسحيها، راح يعطي الكارو تاعها راح يبقى يبريقي، يبقى يشعل. امسحيه داخلاني وبراني، ماشي قل داخل، ما مبراني. راني نمسح فيه مليح. هنا نسكر الباب تاعي، نزيد نعطيها رشة هكذا من برا خفيفة، مسحة خفيفة. راني نمسح فيها بهذا الكعب تيجور تاع الكوزينة. وهنايا راح تخليها واحد 10 دقائق وحتى 20 دقيقة عادي نورمال، تخليها تنشف تخرج منها الريحة. باي باي.